طبعا اليوم انا رايحة الحفلة وعطلت السيارة بنص الطريق. اليوم سيارتها خطيه عطلت. والشارع كله يصيح ها تيسير عطلت السيارة، واحد شو يسوي لي؟ اي زين. شو اسمك؟ واثق المياحي. المياحي معروفين مشهودة، وانت الزبيدي عيني منتظر. نعم من التيسير. هذول اخبار الشباب ذول الحلوين، ذول اخوتي الصغار وصلوني. او طبعا من هذا القوي ضاربيها تيسير. زين اروح فدوى البلدي واروح فدوى شبابنا، بناتنا الحبابات واطفالنا، هذا بلدي عمي. ولو هي راحت النمرة هسه راحت، اليوم يعطوني 50,000. اليوم بس 25. تالي على 50. تالي اصبر 10,000 عاد اخلي بيها بنزين. لا شلون؟ تستحقين الالف والله. لا قلبي لا. يلا شو اسوي؟ واخيرا وصلت للبيت. عطلت السيارة بنص الشارع، وهذول العالم من هنا يدفعون بالسايق ويضحكون، والسايق وانا ما اضحك وياهم عليه واضحك على نفسي. واكو ناس يقولوا لي خرب حظك تيسير وياي، واكو ناس يفشرون. الفشار اليوم علي على الكتالوج، شي عجبك يعني انواع الفشار بكل انواعه واطيافه. انا شي خطر ببالي، كنت وقف الفيت بام المحرك لو وحده بالكهربائيات، طلع شنو الخلل؟ السيارة ما بيها بنزين، وهم زين العالم وقفت لي 70 80 سيارة بالطريق. اختاريت يعني شباب مؤدبين حبابين، قلت له على شو اسمه على الطريق دبني على الشارع العام. فما اعرف يعني شكرا يعني على كل شيء تصير بيه شكرا. هذا تعرفون شنو هذا؟ هذا حبيضان، والله حبيضان. خرب حظش تيسير.